بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا ونبينا محمد. بص، يعني أنا عايزة أوريكم بس إيه اللف المحشي بسرعة، مع حكايتين كده حلوين عن الشعب المصري. يعني أنا عايزة أتكلم، بصي عايزة أتكلم على الناس اللي هم بيطلعوا أسرارهم على النت. الست زعلت هي وجوزها تطلع سرها بره على النت وتقعد تحكي، واكلنا وصرفت عليه وعملت عليه. انا بدون ما اسمي بقى، هي عارفه نفسها الست ام خالد. هو مثلا، هو صحيح هو غلطان، هو واطي عشان هو ما بيقدركيش، ماشي. بس انت ما تخليكيش بقى يا ام خالد كل شويه كاني وماني. احنا كلنا بنقول عليكي ست جدعة وست ملكيش زي وست محترمة، مفيش زيك. بس مش كل شوية بقى يا ام خالد. وغير ام خالد بقى اللي عمالين يطلعوا بقى اسرار بيوتهم بره، وكلنا وشربنا وعملنا وحصل، واتخانقتي معاه وضربنا بعض وعملنا. ملوش لازمه يا جماعه. عقدتوا البنات، عقدتوا البنات الصغننه، البنات الصغيره عقدتوهم بجد. يعني انا مش فاهمه، يعني انتوا كل شويه تقولوا طب ما انتوا خدتوا نصيبكم الدنيا، سيبوا البنات تاخد بقى نصيبها. يعني في بنوته تلاقيها اموره، بنوته تلاقيها عسوله، وترفض الجواز. طب ما بترفض بسببكم. كل شويه بقى تشوف لك مشكله تقول لك لا، وانا ليه اسيب واحد يضربني، اجيب واحد يشتمني، او اجيب واحد يبهدلني ياخد فلوسي. ما انتوا يا جماعه بتدوا المثل السيء، ما تخلونا المثل الكويس عشان البنات. حرام يعني. هو انتوا كل شويه يعني واحده تطلع تقول لك اصل انا اتخانقت معاه عشان تاخد ترند؟ طب ما تقولوا الامثال الكويسه عشان برضه نفرح البنات ونقول لهم ان الدنيا لسه بخير. لكن تلاقي بنت اموره جدا ومتقدم لها تقول لك لا اصل هيضربني، انا مش عرفني، يمكن يبهدلني. طب ما هو الامثال اللي احنا بنشوفها قدامنا. وتلاقي الواحده فيهم كويسه هي وجوزها، وتلاقيهم يعني انت يا ام خالد احنا كلنا بنقول عليكي ست محترمه بجد، وكلنا بنستجدعك. انا بحس انك جدعه. خلاص بقى بالله عليك، يعني مش كل شويه تطلعي تقولي لنا عمل وسوى. طيب ماشي، اكيد يعني في جانب كويس علشان خاطر برضو البنات. البنات خلاص ما مش عايزين يتجوزوا على فكره. في بنات كتير ما شاء الله يعني تلاقيها جميله جدا، تقول لك لا اصل انا خايف يضربني ياخد فلوسي يأمني، انا اشتغل احسن واعيش مع نفسي، مش هلاقي حد يمد ايده عليا. طب يعني مين السبب في الوضع ده؟ فنهدى كده شويه كلنا، ومش كل شويه بقى ضربني عملني. طيب في حته حلوه اظهروها، قولوا عليها علشان خاطر البنات. فمش عارفه اقول ايه، يعني الواحد زعلان يعني. وكمان بتشوهوا شكلنا، يعني الشعب المصري بتشوهوا شكله، يعني مش كلهم كده. في الناس ده بالعكس. الشعب المصري كانت الست جدعه جدا ولا الراجل، في رجاله جدعه برضو يعني، جدعان قوي. لما نشوف الجانب دوت ونعرضه ونقول عليه ده حصل كده. عمالين نقول الجانب السيء الجانب السيء وبيضربوا. يعني هو مفيش غير المصريين اللي بيضربوا؟ ده المصريين مفيش اجدع منهم يا جدعان. يعني انا بعمل محشي اهو لاولادي وبنكافح انا وجوزي عشان نخلي ولادنا احسن ناس، وعايزين ولادنا تبقوا احسن حد بجد. مش ان احنا مثلا الحته الوحشه عمالين نعرض فيها. بالعكس والله، الست المصريه دي جدعه قوي، والراجل المصري برضه مكافح وبيستحمل. ف افتكروا الحته الحلوه برضه ونتكلم عنها. يلا بقى اتفضلوا المحشي عندنا. انا بعمل شويه محشي حلوين عشان خاطر ولادي وعشان خاطر ولادي وبيتي وجوزي. انا حبيت بس اعرض بقى الحته الحلوه اللي الشعب المصري بيعملها، واللمه الحلوه بتاعت المصريين. ده احنا عندنا رمضان في مصر ده مفيش زيه. فاحنا بقى نبين الجانب الوحش ليه؟ عايزين نبين الجانب الحلو ونساعد بعض ان احنا نبقى ايه، نبين ان احنا المصريين حلوين قوي ومفيش زينا.
وما تنسونيش بقى باللايك والشير، عشان انا بقى ناويه ابين الجوانب الحلوه بتاعت المصريين، ان كانت الست الجدع ولا الراجل الجدع. واولادنا الاولاد لازم يتعلموا ان هم يبقوا عيال جدع مع اهاليهم عشان يعرفوا يفتحوا بيوت.